الشيخ صحيت ما صحيتش، اعطيني زيارتي يا سي محمد. انا تاني اللي ما يجيبش زيارته ما نفتحشه. شوف يا سيدي، نقرا لك القران يدعي لك ربي باطل. هل كل انسان زميره تاع الشيطان وتاع ابليس تعطي لها الدراهم وتاع ربي ما تمدش عليها؟ ها الواحد ينعلو الشيطان يا جماعه، نعلو الشيطان. هذا قران ودعوه الخير باغيها لا بالباطل. هذا دعوه الخير حك جيبك كما حكيتوا لابليس حكوا لربي. فلومبو خير مني، فلومبو 200 في تشيري خير مني فلومبو. ما نفتحش اللي ما جابش زيارته ما كانش يفتح. نعلو الشيطان يا جماعه. نيش انا الشيخ ولا غلط؟ سبحان الله العظيم. الشيخ هو برك صح هذا الشيخ حيد ولا يعطيك ديك ال 50 في كم شهر هوك تعرف تقول باغي يضربك بونيه. واحد عطاني 50 تقول باغي هوك يدير. مالك يا ولد عمي مالك؟ شد عندك ديك 50 فبغيت والله نقولها لكم هنا في الجامع. اقسم بالله واحد السيد داني فتحت له وتعبني من 10 تاع الصباح وانا نقار حتى نبدا 3 ومن بعد خرجني الصحراء. والله قرصت عليه والله ما قعدت عنده مرته شهر وطلقت. اقسم بالله لا صرات لي هذه انا سواء ما دعيتش عليها تغاضبني. كيف من 10 ديني من داري وانا لابس الهيئه وعمامتي ولابس برنوسي وصوالحي. ايوه في التالي حتى العشي 3 تاع العشي يا ربي سيد. عاود في التالي صحيت الشيخ والله ما قعدت مرته عنده شهر وطلقت. بدي دعوه الشر معك. ما لا جماعه نقول لك من دروك اللي باغي عرضني ب3 ايام ولا 4 ولا 5 ولا شهر وفكرني انت لازم انت تفكرني. ما كانش روح شوف لي فتحوا لك تاع باطل روح انا ماشي تاع باطل انا حك جيبك كيما جماعه البارود والقرقاب ولا يجوا يهرجون هنا خلصني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، منبر العلم ومنبر الحق، تلك الشجرة الطيبة التي انبثق منها نور الحق ودعوة التوحيد وإجلال الله وتعظيمه سبحانه وتعالى. هذا المنبر الذي علم البشرية، منصة يسطع منها نور الله عز وجل لينير القلوب والعقول الغافلة كل يوم جمعة على الأقل، حيث تتعلم الحلال والحرام والشعائر والشرائع ومعاني كلام الله عز وجل وأحاديث نبيه، وتتعلم الإحسان والبر إلى والديك والإحسان إلى الجار وإلى العم والخال والإخوة وكل ذويك. ويأتيك الناس من منازلهم وقد اغتسلوا ولبسوا أحسن ثيابهم، تطهروا وتعطروا وجاءوا بقلوبهم وعقولهم إليك وجلسوا بين يديك وقد وثقوا فيك وفي علمك لينهالوا منك ما كانوا يجهلون. والمصيبة أن يتسلق هذا المنبر قردة ومهرجين يجعلون العاقل يتساءل في مثل هذا التافه والذي كلامه استهزاء وتناقض وكفر وحركاته أقل ما يقال فيها أنها حمقاء وكأنه جالس في مقهى التافهين. يتكلم ويشكو من ماذا؟ يقول صحيت ما صحيتش وهذا منطق الشوارع، ويقول ويكرر من لم يدفع لي مالا لن أقرأ له الفاتحة في خطبته. ومن هنا تعلم أن الرجل جاهل بأدنى سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم، بحيث لا يوجد شيء اسمه الفاتحة عند الخطبة. وإليكم جواب الشيخ العلامة صالح العثيمين رحمة الله عليه. حكم قراءة الفاتحة أثناء عقد الزواج ليس بسنة، وإنما يسن أن يخطب بخطبة ابن مسعود رضي الله عنه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ولا يقرأ سوى هذا. وهذا القرد على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن لم تدفع لي لن أقرأ لك الفاتحة، ثم بلهجتنا يقول أنعل الشيطان، وأنا أريد أقول أني لا أرى شيطان إلا أنت، لأن هذا التافه هو لا يدعو إلى دين الله وإنما يحاربه بهذه الألفاظ وهذه الأخلاق. وحسب لهجته هو ليس من مدينة هران، فهذه لهجة الطبقة الجاهلة الموجودة في الجزائر وجميعنا يعرفها، مثل ما نقول احنا العروبية، يعني الجماعة العايشين خارج المدن
وحاشاهم، وأنا لا أقصد أهل القرى ولكن أقصد فئة من الناس معروفة بالزمارة والعياطة والطبل والبندير والقصبة وتربية الكلاب. ثم يقول: مثلما أدخلت يدك في جيبك من أجل إبليس، أدخل يدك في جيبك من أجل الله إذا أردت أن أعطيك دعاء الخير. منذ متى يدعو المسلم للمسلم بالمال عياذا بالله؟ أي صورة سلبية يريد أن يعطيها لأولئك المستمعون عن هذا الدين، دين الإسلام؟ فتخيلوا معي شعور رجل عامي أمي وهو يسمع إلى هذه الكلمات ويتشرط ويكرر شروطه: لما جابش الزيارة ما كاش الفاتحة، من لم يدفع لي لن أقرأ له الفاتحة. الله لا يجعلك باش تقرأ حتى القرآن كامل قاع، الله يجعل عقدة في لسانك ويريح البشر من شرك، والله وكأن هذا الأمر مقصود. ويقوم بحركات وهو يصفه كيف يعطى له مبلغ من 50,000 وكأن الذي أعطاها له بغضب، وكأنه يريد أن يضربه بلكمة. استهزاء صارخ بحركات بهلوانية حمقاء غبية، وهو يضع لكمة يده على وجهه، لا سمت في حركاته ولا جسده ولا رزانة في عقله ولا حكمة في لسانه، كل ما يصدر منه وكأنه مجنون لا مكان له غير مستشفى الأمراض العقلية. فكيف وصل إلى ذلك المنبر ومن أوصله إليه؟ وهنا يبقى السؤال مطروح. ثم يروي قصة كلها كذب في كذب، وقبل أن يشرع في تلك القصة يقسم بالله العظيم فيقول: أخذني أحدهم من 10 صباحا حتى 3 مساء، ثم يقول: لقد اشمأز قلبي من فعلته تلك، فوالله ما بقيت زوجته معه شهرا فطلقها. من أنت أيها التافه؟ هل غضب الله من أجلك فطلق عنه زوجته مثلا؟ ما أي رسالة تريد أن توصلها لأولئك الجالسون أمامك أيها التافه؟ ماذا تريد أن يعتقدون فيك؟ ولي من أولياء الله الصالحين الذين يغضب الله لأجلهم مثلا؟ ثم يقسم بالله ويكرر القسم ويقول: كيف أنا منذ أن لبست هيئتي وخرجت معك من 10 صباحا حتى 3 مساء ولم تدفع لي شيء، قلت لي فقط شكرا. في البداية يقول: أنا لم أدعو عليه، وبعد ثواني يقول: خذ دعاء الشر. اقسم بالله لا صرات لي هذه، انا سوى ما دعيتش عليها، ادي دعوة الشر معك. هل هذا هو المسلم؟ هل يعتقد في خنزير مثلك التقوى والورع والإيمان واستجابة الدعاء؟ ثم يعطيهم فكرة أخرى عن الإمام الجشع البشع، يريد أن يصور لهم أن المسلم الإمام متكبر ومتسلط ومتجبر، فيقول: من كان له موعد للزواج وأراد أن يخطب وأن أقرأ له الفاتحة عليه أن يذكرني 3 أيام. أنت من يذكرني وليس أنا. ما لازم نقول لك من ضروري اللي باغي يعرضني ب3 أيام ولا 4 ولا 5 ولا شهر، وفكرني انت، لازم انت تفكرني. ما كانش روح شوف يفتحوا لك بتاع باطل، روح انا ماشي باطل. ناقص أن يقول: تعال وقد قبل رجلي واركع لي واسجد لي. إهانة ما بعدها إهانة، إما أن تركع لي وإما اذهب وانظر من يقرأ لك الفاتحة بالمجان. أنا لن أقرأ بالمجان، أنا عليك أن تضع يدك في جيبك وتملأ جيبي. أريد أن أقول لك: قبحك الله وقبح أمثالك، وأسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يقسم ظهرك وأن يخرس لسانك وأن ينزلك من ذلك المنبر ذليلا رخيصا، فما أمثالك إلا عالى على أمتنا وعلى ديننا وعلى مجتمعنا. فوالله الذي لا إله إلا هو لا تملك من العقل شيء، إنسان تافه. وددت لو قام لهم أحدهم فأفحمه حتى يعرف قدره، ولكن يا أسفاه لو كنت حاضرا ذلك المجلس لصور صاحب هذا المشهد البشع مشهدا آخر وهو ردي عليه في تلك اللحظة، حتى يبين للحضور وأمام الله عز وجل تفاهة هذا الحيوان. المقصود هو تذكير الناس بفضل الإمام وضرورية تقدير جهده لا غير. لم أذكر مبالغ مالية ولم أطلب بتكاليف محددة، بل تكلمت عن القيمة المعنوية قبل أن تكون مادية. الدعوة لا تنجح إلا بالحكمة، وإن كان هناك سوء فهم فأنا أفتح باب الحوار والتوضيح وأرحب بأي نقاش راق يخدم صالح العامة ويضمن استمرار العلاقات الطيبة بين الناس وأئمة المساجد. كنت على وشك أن أختم المقطع فظهر لي هذا المقطع وهو يحاول أن يبرر، لكنه لم يعتذر وظل يراوغ، وأرجو أن يزاح من ذلك المنبر هو وكل من سولت له نفسه بهكذا استهزاء واستخفاف بعقول الناس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.